شنو اسمك؟ نجمة صباح. بيا صف نجمة؟ السادس. سادس ابتدائي؟ شقد عمرك نجمة؟ 17. صار شقد بالدار؟ 5 سنوات. طيب okay نجمة، من جابك للدار وشنو قصتك؟ احكي لي اياها. امي دخلتني للدار وصارها وياي 5 سنوات. بس طلعت من الدار، طلعت صارت مشكلة وطلعت، وأم أخذتني من منين طلعتي؟ من الدار؟ من الدار. ليش؟ سبب ما أعرفه وأتمنى أعرفه، وجدتي أمي طلعتنا من الدار بس بالعيد. طلعنا 3 4تنا، فأمي جدتي قالت لنا، قلت لنا ماما روحوا يم أبوكم، بس ما عرفنا، قالت روحوا تونسوا يم أبوكم. فقعدنا احنا فرحانين، بس اجى أبويا قال لنا بعد ما تروحون للدار. أنا من سماعات كلهم ما بكوا، بس أنا بكيت، قلت له يابا أنا أريد أهم شيء دراستي، وأريد أكمل، وأريد أشوف بنات صديقاتي أنا اشتاقت لهم. بالدار. فحتى من سمعت إنه مديرة ست إيمان جتنا للدار فرحت، وأنا كنت أمنيتي هي تجينا للدار، وكلش كلش فرحت. وأنا أمي سمعت عليها خبر من طلعت الخميس إنه أخوي الصغير حكى لي كل شيء، بس أول شيء ما صدقت، بعدين قال على أساس شاقة صورنا، وأنا بكيت بوقتها. تبين تشوفيها؟ تبين تشوفيها شو تقولي لها؟ أول شيء راح أقول لها إنه أنا أمي ما مصدقة إنه عفتينا، وثاني شيء يعني معقولة أنت اختاريتينا بالمحكمة وعفتينا، سقينا بيك، وثاني شيء أنت أمنا وهاي ما أتحمل. يتكشف جروحي. والله موجود فوق. يتكشف جروحي من قلب عيون، اخاف يشوفني ينشمهن بنظره. شنو ذنبك انت؟ ادري شنو ذنبي؟ شفت من بني. لا تكسر غصن قدام اي عصفور، لين من عينه توقع حبة الشجرة. عفتني بحالة تشبه حالة الجنة. الله يصبرك ان شاء الله، الله يصبرك. انت اقوى من هاي المواقف كلها، انت اقوى من هاي المواقف نجمة.